معنا زوجة شكري بالعيد مدام بسمة. مدام بسمة، اليوم هذه جنازة مهيبة لشكري بالعيد. الحمد لله، جنازة لايقة بشكري بالعيد، جنازة لايقة بنضالاته، جنازة لايقة باللي عمله في حياته واللي كرس بالفعل حياته كلها للنضال في النهار وفي الليل وفي العشية وفي الصباح. شكري بالعيد كان طول الوقت يخمم في نضاله، والحمد لله والحمد للشعب التونسي، الحمد وكل الحمد لله والشعب التونسي اللي قام على روحه واللي رفع زاد رفع شان شكري بالعيد كما كان شكري بالعيد يحب يرفع شانه. اليوم مع الجنازة هذه شكري بالعيد ما ماتش. ما طبعا ما ماتش شكري بالعيد، شكري بالعيد احيا ثورة جديدة، شكري بالعيد احيا تونس الكل، شكري بالعيد حي في تونس الكل، شكري بالعيد ما يموت، ما يموت شكري بالعيد باللي عملوا توا بثورة جديدة اللي صارت وبدم الناس اللي تحير وبشرايين الحرية اللي تحركت في العباد، شكري بالعيد ما ماتش.